السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعينا الكرام في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. وطبعا مفيش حد ما خزنش برتقان علشان شهر رمضان الكريم. النهاردة بقى هنستخدم البرتقانة وهنستخدم القشر بتاعها كمان، وهنعمل منه حاجات حلوة جدا. هاتي كده البرتقان بتاعك واغسليه كويس ونشفيه من المية، وقشري القشرة الخارجية، القشرة البرتقاني الخفيفة اللي من بره دي بس. حاولي ما توصليش للطبقة البيضة اللي تحت القشرة البرتقاني. قشري البرتقان بتاعك كده بالمقشرة وخدي القشرة الخارجية ونخليها دلوقتي على جنب. وهقول لكم هنعمل ايه دلوقتي بالبرتقانة وبالقشر وبكل حاجة فيها. خلاص كده قشرنا كل البرتقان بتاعنا، نركن ده على جنب. وهقول لكم دلوقتي هنعمل بيه ايه. هنجيب بقى البرتقان بتاعنا هنقشره. اسهل طريقة تقشير للبرتقان علشان البرتقان تطلع معانا سليمة وما تطلعش مقطعة ومبهدلة، هنقطع الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت ونعمل شقوق في قشرة البرتقانة بالراحة من غير ما نوصل للبرتقانة. وبعدين هنفصل القشرة عن البرتقانة، هتطلع معانا بمنتهى السهولة وهنحافظ على شكل البرتقانة. وبالطريقة دي نقدر نقشر اكبر كمية برتقان علشان نخزنها. هخلص كل كمية البرتقان بنفس الطريقة، نشيل الجزء اللي فوق ونشيل الجزء اللي تحت ونعمل شقوق في القشرة البيضة، ونبدأ نسحب القشرة بالراحة من على البرتقان. كده كمان قشرنا كل كمية البرتقان اللي معانا وخلصناها، ما خدتش مننا وقت. القشر الابيض ده بقى هاخده واحطه في حلة وهحط عليه مية لغاية ما تغطيه، وهحطه على نار متوسطة وهسيبه لغاية ما يتسلق ويتهري خالص. وبعدين هضربه في الكبة وهصفيه بمصفى ضيقة، وهاخد الخليط اللي هينزل من قشر البرتقان وهضيفه على اي خلطة تنظيف انا عايزة استخدمها، وهضيفه كمان على مسحوق الاطباق علشان يديني ريحة وتعقيم ونظافة اكتر. والبرتقان بتاعنا اللي احنا قشرناه هنقطعه وهخزنه في التلاجة. في ثواني معدودة هنقدر نقشر اكبر كمية من البرتقان ونخزنها، وهنستفيد بكل جزء في البرتقان. ودلوقتي جه دور الجزء الاهم والاحسن في البرتقان. القشرة الخارجية دي هنجيب صاج وهغلفه بورق زبدة وهفرد عليه قشر البرتقان. مش مشكلة لو قشرة جت فوق التانية مفيش مشكلة. واكون مسخنة الفرن بتاعي قبلها ب10 دقايق، وبعد كده هوطي الفرن بتاعي لدرجة حرارة 160 وهدخل الصاج. بعد شوية هلاقي القشر دبل بالشكل ده، هطلعه وهقلبه وهحاول اوزعه بعيد عن بعضه في الصاج وارجع احطه تاني في الفرن. بعد شوية بيطلع لي بالشكل ده، القشرة بتبقى كشت اكتر وبدأت تجف معايا. هسيبها في الفرن لغاية ما تجف وبعدين هطلعها في الهواء. انا سيبته لغاية تاني يوم علشان اوصل ان القشرة بتاع البرتقان تبقى ناشفة بالشكل ده، ولما اطحنها في المطحنة تطحن معايا وتبقى بودرة. بس نصيحة، لو انتوا عايزين البودرة بتاع قشر البرتقان تبقى ناعمة قوي، كسروا القشر قبل ما تحطوه في المطحنة. هاخد كمية بسيطة كده وهطحنها، افضل اطحن لغاية ما اوصل لدرجة الطحن اللي انا عايزاها كويسة. الدرجة دي هفضي بقى قشر البرتقان بتاعي. طب انا بطحنه هستخدمه ليه؟ لو هنعمل خلطة لحوم مشوية ناخد شوية من قشر البرتقان في التتبيلة. لو هعمل كيكة برتقان، لو هعمل مهلبية برتقان، لو هعمل جيلي برتقان، لو هعمل اي حاجة وما عنديش فانيليا، هاخد ذرة من البرتقان من قشر البرتقان ده، بيحل محل الفانيليا.
شايفين البودرة بتاع قشر البرتقال عاملة ازاي؟ المكتل ده عارفين انتوا لما بتطحنوا توابل من سخونة الطحن بتبقى عاملة كتل، لكن بتبقى هشة وبتتفتت. هناخده ونخزنه في كيس ونخليه عندنا. حابين بقى نعمل كيك، نعمل خلطة، تتبيلة، بنقدر نستخدمه في حين ما يكون مفيش برتقان والموسم بتاعه يكون انتهى. كده استفدنا بالبرتقان وبالقشر الابيض في الخلطات ومسحوق التنظيف، والقشرة الخارجية هنعمل بيها حلويات وتتبيلات. كده خلص فيديو النهاردة، واتمنى يكون عجبكم. ولو عجبكم هستنى تعملوا شير ولايك للفيديو، وتدوسوا على زر اشتراك وتفعلوا الجرس لو حابين يوصلكم مننا كل جديد. واشوفكم في يوم جديد وفيديو جديد، واترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.